أهلا بالأعداد هيا رددوا، يا بنات ويا أولاد معنا عدوا عدوا. أهلا بالأعداد هيا رددوا، أهلا يا بنات ويا أولاد معنا عدوا عدوا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 هو ربي، 2 أمي وأبي، 1 هو ربي، 2 أمي وأبي، 3 هم أصحابي، 4 هم إخواني، 3 هم أصحابي، 4 هم إخواني، 5 أصابع يدي 5، 5 أصابع يدي 5، 6 أصحو من النوم أتناول طعام الإفطار، 7 أذهب للمدرسة في موعدها باستمرار، 6 أصحو من النوم أتناول طعام الإفطار، 7 أذهب للمدرسة في موعدها باستمرار، 8 يبدأ الدرس وأركز أحفظ أفهم، 9 أنا مع زملائي نتعاون كي نتعلم، 8 يبدأ الدرس وأركز أحفظ أفهم، 9 أنا مع زملائي نتعاون كي نتعلم، 10 يصفقون لي، 10 يصفقون لي. أهلا بالأعداد هيا رددوا، يا بنات ويا أولاد معنا عدوا عدوا. أهلا بالأعداد